ايوا بدا لهم درك. هذه هي مكان التشغيل تاع تيمين. هذه هي، واه. كي راه صاري النهار واه. برشي. اش شحال الساعة دركا؟ الزوج. ها هنا ما كان حتى واحد، شوف. واه. خاوية. هنا تاني ما كان والو، هنايا تاني واه. مبلع. يقول لك من بعد ما كانوا، ها هذه الامانة ما كانش، هذه هنا تاني ما كانش. فهمت كيفاش دار لنا plaque تاع stop؟ ما نسمعش. على واش نسمع؟ واش بغيت تقول لي؟ قول لي، قول قول قول، دير ما لي، دير لي يهدر، دير لي يهدر. واش بغيت تقول لي؟ هاد معايا، قول لي واش بغيت تقول لي. نصور بقى نصور. واش بغيت تقول لي؟ اروح. راه صار يا سيدي. اروح اروح اروح، خليه خليه، من حقي من حقي، هذا حقي هذا حقي هذا حقي اني نهضر عليه، هذا من حقي. اروح تشوف كاع البيراوات مبلعين، كل شيء ما كان والو هنايا. تشوف فيا ما كان حتى شي. ها كل يوم كيما هذا هو الروتين. هذه هي، ها هي ها هي carte main d'œuvre وما كان والو. كل يوم هذا الروتين هذا، كل يوم ما كان حتى شي في main d'œuvre، ما كان والو. يوميا هم يديروا لنا كيما هكا البيراوات. اي شحال الساعة دركا؟ ها ما كان والو، ما كان حتى شي. كل يوم هذا الروتين هذا، ما كان والو. يوميا يوميا ما كانش، يوميا réunion مع مدير، يوميا réunion مع والي، يوميا ما كان حتى شي. حنا الشباب ولا التيميمون ما عندنا حتى شي. حنا يقول لك روح بيع الكيف، روح بيع الكاشيات ونودوك الحبس. فهمت كيفاش؟ ما كان والو هنايا. carte main d'œuvre هي هي، ما كان حتى شي. انا كاع ما كاش اللي ما يعرفنيش، راني طايب. فهمت كيفاش؟ نجي نطلب خدمة ما كان والو. يوميا كيما هكا، هذا هو 2:30، راك تشوف بيرو ما كانش، ما كان والو. يوميا هذا هو الروتين، هاك هذا هو الروتين.